السلام عليكم البنات، صباح الخير عليكم الغزالات. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى الخوت تكونوا بصحة جيدة ان شاء الله. كي دايرين الغزالات؟ لاباس عليكم؟ كي داير المتبعين ديالي والمتبعات ديالي الاوفياء، خوتي اللي متابعيني، السلام عليكم. كي دايرين؟ كي دايرين مع الصحيحه؟ كنتمنى تكونوا مزيانين. المهم اليوم فيديو جديد ونهار جديد وثالث يوم في رمضان ان شاء الله بالصحة والسلامه، طوال العمر لكم ولوليداتكم ومعز عليكم بالصحة والهنا وطوال العمر والرزق والتيسير، والصحة هي اهم شيء. كنتمنى تكونوا مزيانين. المهم اختكم شوية راه شربت الدواء البارح، راني شوية صبحت ما راه ما عنديش قايمة صحيحه، واخا كنبغي نشارك معكم فطوري واليوميات ديالي. المهم شقيت اللي كتب الله راكم عارفين. درك راني عاد راني صليت الظهر الخوت. المهم وسيقت وصبنت راكم عارفين الوليدات، دوشت لبنياتي. المهم ويا انا دوشت البارح، واخا كنت حالتي الخوت كنت مريضه البارح، راني درت لهم الفطور بالسيفه الخوت اللي راني غادي نحط لكم اليوم. حطيت لكم اليوم ولا البارح نشوفوا لقيت لحله فيديو ال connexion ثقيلة الخوت. تحية لكم، ديروا لي like وبداو وقبلوا على الفيديو ديال اختكم هدى. اختكم يا اختي الحماس والطاقة، واخا غير بوحدها الخوت كنصور معكم غير بوحدي. الله يجعل كما يقولوا الدعوة تاع الوالدين ان شاء الله طلع لنا القناة. انا معكم اللي كتب الله نشاركوا معكم الفطور تاع اليوم. المهم عندي شوية ديال الكبده في ال congélateur الخوت، ما عرفت واش غادي نشويها. الا شويتيها الخوت الجيران والناس كتشم الله اعلم، كما يقولوا خصك تذوقي، ولكن درك غادي واش غادي نقليها. المهم شنو غادي ندير معاها؟ واش غادي نعمر الكيش ولا غادي نوض نعجن البطبوط؟ ما فياش قايمة صحيحه. المهم غادي نشوف شنو غادي ندير، يا اما انا اشتهيت البطبوط معمر، واما الخوت واما غادي ندير les quiches. les quiches راني déjà شريتهم واجدين الخوت، غادي نعمرهم معكم. واي حاجة دارتها اختكم راه الفريت وغادي نطحنوا العصير واللي كتب الله الخوت وغادي نشاركوا معكم. تحية لكم، تحية المغرب، ديروا like لاختكم هدى. راه الصهد الخوت، عاوتاني جبت اللباسات تاع الصيف، عاوتاني نهار الشمس الخوت. كون بنادم غير ما يكونش مريض، ما حنا ما كنجوعوا ما والو، ولكن العطش انا شوية كنعطش، كنبش بزاف كنبش. وانا من دوك النوع اللي كنسيق الخوت ما فياش الغش، انا كنبغي نحك كلشي باش انا كروا نقدر نجر الناموسيه كل نهار، ولكن الظهر البارح مور المغرب ما قديتش نوقف، ما شكيت عليكم. المهم الخوت وما شكيت عليكم، المهم بلا ما نشكي عليكم. المهم تابعوا la vidéo ديال اختكم هدى. غادي نوض المهم غادي نقلي ديك الكبده وغادي نقشر الفريت واللي درتو غادي نصورو معكم. وتحية لكم، وتصوموا وتعاودوا ان شاء الله. ومهم اليوم تعرفي الخضرة فيها الشليمه الكحل، الفلفله انا كتعجبني الخوت، الفلفله في المغرب كناكلها الخوت مع الباكيت، راها كدير 300 هاد النهار غالية. الدجاج 22 درهم غالي. الحوت الراية مداري كنجيبها الخوت اليوم 2400، 2400 الكيلو الراية، والكروفيت 10000. المهم كلشي غالي، الحوت حتى واحد ما يخدش فيها الخوت. الا بغيتي تشري واحد الكيلو الا كنتي بوحدك، ولكن الا بحال دابا الكروفيت الا شريتيه مع البنات راه نص كيلو ما دير لك والو، ضروري خص كيلو الخوت. وال crevettes normalement كيتنقاو كيجي مع الروز. المهم كلشي غالي الخوت. حنا اللي كتب الله غادي نشاركو معكم ديك التقديه اللي جبنا في الاول. وشكرا ديك الاخت سهام اللي عاونتني باش شريت ديك الصوالح اللي وريتكم وصورت معكم، شكرا ليها. في الجالية. تحية لك اختي، وتحية لكاع المغاربة اللي ساكنين في فرنسا، هي راها في بواسي، تحية لك اختي. المهم تحية لك بزاف، شكرا للدعم ديالكم وشكرا لكم. انا داك النهار خرجتها مسكينه، صيفطتها لي منا وخرجتها ما رفدتش ميها الريال الخوت، وكلشي غالي. عاد انا هكا كنشري شوية ومول الدار شوية، وما ما انا بعدا في هذا الوقت هذا ما كاينش البركة، ولكن ربي كيحط الرحمة من عنده، وكل واحد ورزقه. كل نهار اللي يدير الصدقة يديرها في سيدنا رمضان وفي العواشر، واللي غادي يدير شي حاجة غادي يديرها لله. ايوا درك رحنا يا اختي مع الشهيوات عاوتاني شوية النص تاع رمضان، عاوتاني بنادم يكسي ولياتو، الله يجيب لنا باش نكسيوهم ان شاء الله، ويحط لنا شي رزق، واللي باغي يدير شي خير يدير في هاد سيدنا رمضان. وعاوتاني شوية الكاطو ديروا غير اللي كتب الله، واخا غير العادي الخوت. تحية لكم، ديروا لي like، صباحكم مبروك، تابعوا la vidéo. المهم الغزالات ديالي، هانتوما الكبده راني درتها في الماء، غادي ندير لها 1 2 3 باش تقلع لنا ديك الزفوريه ديالها. غادي نخليها واحد 20 دقيقة، 20 دقيقة. المهم انا جبنا لها الشحمه ديالها باش نشويوها، ولكن ما غنشويهاش الخوت. هذا غادي نخليه غنديرو في congélateur باش كان مسمن بالشحمه غادي نديرو. هنا جبت la dinde، هنا جبت la dinde الخوت باش ندير نعمر les quiches ديالنا. صافي في هاد المقيله هي فاش غادي ندير الكبده ديالنا، وغادي ندير الفريت. المهم بصله وحده غادي نقشرها la dinde ومع الشامبينيون وكلشي والكريمه وكلشي. وهاد البصله غادي ندير بها الكبده ديالنا. المهم هنا اختكم هدى راها. جبدت القرنيع، قال لي راسي غادي نقص واحد 3، قال لي راسي سلقي القرنيع. المهم وغادي ندير شوية تاع الروز، غادي نديرو سلطة مع المايز والمايونيز كلشي، وانتم معايا. المهم غزالات هنايا راني شعلت المقله، بديت نقيس هذا، كنشوي شوية الفلفل عاوتاني، وجبت شوية ديال الزيت، كنخلي ديك الكبده ديالنا تقلع لها الزفوريه ديالها الخوت. ندير شوية ديال الزيت هنا باش نقلي la dinde والبصله والشامبينيون باش نعمر واحد الكيش ديالنا. المهم انا راني قطعت الموس نهار وانا ندور عليه، دوك عاد قشرت فيه. انا جبت باش ندير الفريت، انا حطيته هنا ما صبتوش، ندير واحد اخر. ندير نقطع البصله باش نديرها تما. نقطع هاد البصيله هادي ونشربو la dinde ديالنا، نديرو شوية كمون، شوية الملحة، شوية التحميره باش نعمرو les quiches ديالنا. نطحن واحد العصير او الحمد لله. غادي ندير هاد الكبده الخبز صافي. هنا جبت العطور، غادي ندير نشمل هاد la dinde ديالنا وشوية ملحة شوية فلفله، حتى تهبط شوية البطاطا، حتى تهبط شوية البصله، هنا شوية سكنجبير، شوية حميره، شوية زعفران، نديرو شوية اللون كما خوتي. نخلي هاد la dinde ديالنا مزيان حتى تهبط لنا هاد البصله. قطعتها قد راسي هاد البصله. نرجع معاكم نمشي نشرمل هذا بيدي. غزالات انا هنايا راني شوية الفلفله هانتوما بالحار، درت معاها مطيشه، بقات غير هاد الوحدة صافي. غادي نحرك la dinde ديالنا، درت la dinde هنا هو كيبان لكم حتى يتقلى هاد la dinde ديالنا مزيان، يهبط هو هاد البصله. راني حطيت نزيد الشامبينيون، نصيفو الحليب، دانون السوس، شي فرماجات مكاريين. شوفي هاد البوطه كي راها دير، كطرطقي فيا بعدا عاش مليحة. غادي نرد الاخر نتوما صافي خوتي. هنا راني مرونة بحالها هانتوما، هذا راه عاد في كيقولوا له في الخل. درت les quiches ديالنا هما، وباقية لي واحد البيتزا الخوت تاع البارح حتى هي غادي الخوت غادي نديرها معاكم. النهار قال لي راسي ديري قرنيع يتسلق، المهم درت 5 القرنيعات يتسلقوا اللهم بارك. هانتوما غزالات درت هنايا دوك القرنيعات، قال لي راسي ديري قرنيع. المهم هنايا درت البصله باش غادي نخليها شوية تهبط، وندير نزيد لها الكبده ديالنا، نقلعها بداك، نغسلها مزيان بداك الخل اللي درتو فيها، وعاد نزيد لها العطريه والقزبر والمعدنوس ومطيشه، نزيدها حتى للتالي خوت. هي مطيشه، قطعت واحد المطيشه وحده حاشاكم، هذا غير الصلاح صافي. هنايا درت زدت الشامبينيون، هو الشامبينيون، الشامبينيون كان عندكم طري ديروه طري خوت، انا غير المعلب. نتوما نخليه يهبط مزيان. هذوك la dinde من يطيب تشوفوه طاب خوت، قسموه شوية، ما ديروش كبير هكا صافي. خليها شوية تزيد تهبط، ندير لها الكبده ديالنا، نمشي نقطع شوية القزبر والمعدنوس ونقطع هاد المطيشه. هنا درت البطاطس نقليها. هاي انا بدات، انا غادي نقلع هاد الخل بهذه بالكبده ديالنا. من بعد هذيك الزفوريه ديالها انا كيطيحي ال rideau. صافي la dinde ديالنا والشامبينيون راه طاب الخوت، البصله ديالنا راها تما خوتي. ندير البصله، ندير الكبده، سمحولي ندير واحد المعلقة ندير الكبده في الساعة كتطيب الخوت. هنا غادي نزيد الثومه، هي الكبده درتها مع البصله. هنا غادي نزيد نص لتر الحليب ودانون مسوس. البنات انا غادي نقطع هنا القزبر والمعدنوس وعاد نزيد الثومه. صافي راني زدت الماء نص لتر الحليب مع دانون مسوس، ودرت 3 تاع الفرماجات. غادي نزيد هنا الثومه، نسيت ما درتش الثومه يا اختي. الثومه، سكينجبير، شوية الخرقوم، شوية فلفله، الكمون، الملحة، التحميره. الدراري الصغار يكونوا قاعدين في الدار واعرة الخوت تسجل معاهم. وعاد باقية لي البيتزا تاع البارح الخوت، راني حطيت لكم la vidéo. المهم درت الثومه، نخلي هادشي نقصو ونخليه يطيب على الماء. ندير الثومه الخوت، ندير الثومه وداكشي راني درتو هانتوما راه كي الثومه، نزيد الثومه. الغزالات ديالي هذا العصير تاع الزنقة بابي كابي تا هو زوين. هنا طبعا هادشي طبيعي طحنتو هانتوما درتو هاد القرعة تاع سيدي علي. هنا صافي غادي نديرو هنا في الفريغو يبرد. هذا حتى الغدوه ان شاء الله ندير الحريره ولا الصوبه. الحريره غادي نسخنها الخوت، درت تاع 3 ايام الخوت. صافي انا درتو في الفريغو. هاد الفلفله هي كطيب هانتوما. صافي الحشوه ديالنا قريب نطفيلها. هنا زدت مطيشه هانتوما حتى هي قرب يطفى، نقصانها النار هانتوما على الشميعه. هنا درت السلطة الخوت، بغيت نديرها المايونيز شتاهيتها. سلطة زروديه وبطاطا وحده والجلبانه وشوية تاع الرز، ها هو الرز مشى لتحت. صافي هنا غادي نقلع القرنيع ديالنا. المهم هادو هما les quiches اللي غادي نعمر باش نوجد الطبيله ديالنا. نقلع هنايا هاد القرنيع ديالنا، غادي نرمي هاد الماء ديالو وندير فيه في الساع ديك بطاطا تنسلق. نزيد واحدة اخرى. المهم غزالات انا كندير هنا الموتزاريلا نتوما راني درت فيها الخوت في كيقولوا له، درت في مع الفرماج، درت كيري في الداخل الخوت، درت شي 4 تاع الحبات تا هما راهم طالقين البنه الشامبينيون. صافي الخوت خيركم راه في داركم. نكمل غزالات. هنايا راني درت les quiches والبيتزا غادي نديرهم في الفران. المهم هنا السلطة ديالنا راني قلعتها، غنديرها المايونيز وندير لها، المهم ندير لها كلشي ديالها. وهنايا راني كملت، هنا درت كبده، هنا الكبده كملتها هانتوما. صافي هنا درت البيض ينسلق، هنا درت الحريره. المهم هنايا راني وجدت الطبيله ديالنا ما عمرتهاش، غادي ندير هنايا نتوما. المهم غادي نحط واحد القريوش، المهم اللي كتب الله. هنا البريد ديال اتاي غنعمر اتاي، والعصير ديالنا هو في الثلاجة، اللهم اديمها نعمه وعرف من الزوال. هي شوية تاع petit pain، وانا اختي الباكيط، ها هو الباكيط. المهم قبلوا على الفيديو ديال اختكم هدى، ديروا لها like على الفطور تاع اليوم الخوت، قبلوا عليا.